السلام عليكم حبيباتي، وش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. اليوم جيت وجبت لكم الوصفة اللي راح تنسيكم في كامل الكيكات اللي جربتوهم من قبل. شوفوا هاد المنظر وهاد الخفة. صدقوني هذه ماشي مجرد كيكة، هذه إدمان جديد بحجم عائلي. والأهم من هاد الشي كامل هذيك الكريمة فيها واحد السر يخليها تجي بنينة بزاف وما يتشبعش منها. نوضي يا الزينة، حضريها لأطفالك وفرحي بها عايلتك وراكي راح تدعيلي. بصح قبل ما نبداو، إذا راكي حابة يوصلوك كامل أسرار الحلويات الناجحة والاقتصادية، انضمي لعائلتنا وتضغطي على زر الاشتراك وفعليه، هكذا باش ما تفوتك حتى وصفة من وصفاتي. وبسم الله نبداو في الوصفة. أول حاجة نبدأ بالبسكوي. درت في récipient 3 بيض وكاس وربع سكر، نخلطهم مليح حتى نحس السكر داب. وفاني وكاس حليب دافي. كاس غير ربع زيت، 2 كيسان غير ربع فرينة، يعني درت الكاس الأول والكاس الثاني غير ربع، ونخلطهم مع بعض. كاس غير ربع كاكاو بني، مغرف كبيرة نشا، كيس خميرة كيميائية. نخلط كلش حتى نشوف الخليط رجع متجانس وتكون بهذا القوام. نديرو في ال moule وندخلو لل four على 180 درجة لمدة من 35 دقيقة ل 45 دقيقة. وفي نفس الوقت نروح نوجد الطبقة الثانية أو الكريمة اللي كنت درت فيها كاس شانتيي، 2 مغارف ونص flan vanille، 2 كيسان حليب بارد بزاف، ونطلعها. وتقدري ديري الماء عادي، راح يعطيك نفس النتيجة. La crème chantilly نعطوها حقها في التخلاط. في الأول نبداو بسرعة متوسطة ومن بعد نبدا نزيد بلا عقل حتى نتحصل على كريمة تكون متماسكة. وكي تتماسك نزيد لها كاس noix de coco ونزيد نخلط شوية ومن بعد نحطها في الثلاجة. ومن بعد نحضر ال glaçage. نص كاس حليب بارد، نص كاس سكر، 3 مغارف كبار كاكاو، مغرف كبيرة شوكولاتة لي، ومغرف كبيرة زيت، ونخلطهم بال mixeur. ما بين ما كملت الكريمة وال glaçage كان طاب البسكوي. نخلوه لازم يبرد مليح ومن بعد ندير عليه هذيك الكريمة ونحاول اني نسوي لها وجهها. ونزيد هذاك ال glaçage اللي جا بنين. أنا حبيته يكون بهذا القوام خفيف، نمشيه عليها ونخليها تحكم روحها شوية. أنا زينتها بشوية مكسرات اللي كنت هرستهم شوية، والتزيين يبقى اختياري كيما تقدري تخليها هكاك. وهكذا حبيباتي وصلنا لنهاية الفيديو. شفتوا شحال سهلة والنتيجة قدام عيونكم، كيكة تحمر الوجه، بنتها بنة. نتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. إذا عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنسونيش بدعوة خير و j'aime و commentaire حلو كيفكم. وإذا مازال ما اشتركتوش واش راكم تستناو؟ انضموا لعائلتنا وفعلوا الجرس. نخليكم في رعاية الله وحفظه. سلام.